With more than 60,000 fans observing from the stands and hundreds of millions more watching on television, Qatar showed the world its ability to stage an unforgettable FIFA World Cup. Ahead of the opening of the global football tournament, FIFA President Gianni Infantino urged the world to unite ahead of the World Cup in Qatar, slamming some media critics of the host nation. Infantino urged the global community to seize the unique opportunity to unite over its shared passion for football under the banner of tolerance, understanding, and respect. A Tunisian observer also says the criticism by some Western media over the Qatar World Cup has revealed their double standards. أعتقد أن التصريحات التي أدلى بها رئيس الاتحاد الدولي لكرة القدم الفيفا بما يتعلق بالانتقادات الغربية الموجهة إلى قطر هو اعتراف متأخر بازدواجية المعايير والخطاب المزدوج الذي يمارسه الغرب في حق العديد من الدول. هذا اعتراف متأخر لكنه إيجابي ويكشف في حقيقة الأمر هذه السياسة التي تحاول الدول الغربية من خلال التنمر ومن خلال الافتراءات على بقية الدول المعاملة بهذه الطريقة التي تبدو الآن مكشوفة ومفضوحة. خلال السنوات الماضية رأينا الدول الغربية التي مارست الاستعمار العسكري المباشر ونهبت ثروات العديد من الدول سواء كان في إفريقيا وكذلك أيضا في عدد من الدول الآسيوية تتبجح بديمقراطية مزيفة وهي في حقيقة الأمر تتنمر عليها وتدعي الدفاع عن حقوق الإنسان والديمقراطية، والحال أنها تمارس هذا الأمر بخطابين مزدوجين لا ينسجمان مع أرض الواقع.